حيتاش كان كيعشق الرياضة من الطفوله، ياسين ايت بيهي اختار انه حتى المهنة ديالو يكون عندها علاقة مع الرياضه، فقرر انه يولي coach محترف في احد ابرز النوادي الرياضية بالعاصمة الاقتصاديه. ياسين اتبي، مدرب رياضي على مستوى ال fitness، كنعمل les cours collectifs اللي معروفين في ال domaine ديال ال fitness، en même temps coach sportif professionnel ديال التنس professionnel. علاقتي بال sport، اول حاجة هو انه انا بديت صغير، من عندي 4 سنين دخلني العم ديالي، داني التنس. بديت كنلعب اي طفل عادي بحال هكا. J'ai étonné par le cours، حيت كان ولد العم ديالي انه داخل professionnel وكان numéro 1 national ديال التنس déjà. مشيت دخلت la boxe ودرت واحد المده. J'ai vu un cours qui s'appelle le CrossFit، اللي واحد le cours اللي كيتجمع فيه كامل tout ce qui est renforcement، tout ce qui est force et endurance. Et après, j'ai fait des formations à Dubaï اللي خديت فيهم des diplômes على le coaching، على حسب تخسيس الوزن، على شحال من ال domaine ديال ال fitness. Et je suis là, coach sportif. غنقدم لكم هاد الحصة الرياضية اللي سميتها HPX Boxing، اللي فيها مجموعة من التمارين الرياضيه، اللي فيها boxing، en même temps كنديروا des jumping jacks et tout. نقدم لكم هاد الحصة دابا، تفضلوا معايا. Alors انا عندنا واحد les mouvements هنا كاملين، ياك؟ مرحبا بكم بعدا عندنا في ال classe. Alors غادي نبداو واحد le circuit training اللي فيه مجموعة من التمارين الرياضيه. Premier mouvement اللي غنبداو هو la corde. نهبطو، غادي نديرو هاد ال mouvement 30 ثانيه، صافي. ولا عندنا circuit كامل في 30 ثانيه. Le deuxième mouvement، كنهزو ال ballon trop trop. Deuxième mouvement. Troisième mouvement، squat press، ياك؟ Le quatrième mouvement اللي عندنا هنايا هو اللي كنديرو l'épaule jetée، نديرو توا 30 secondes. Le quatrième mouvement نضربو غير juste في ال sac، ولكن ما نضربوش بزاف، juste غنتوشيو rapide، ما نساوش ندفعو، ولكن غير غنتوشيو rapide. نحاولوا نشرشيو la vitesse، صافي؟ موجودين؟ يلا. اهمية هذا ال cours هو انه كنخليو دقات القلب ديما طالعه في واحد ال niveau de 90%، en même temps كنحاولوا نطيحوا ال poids في هذا le cours هذا، و en même temps كنقدروا نربحوا بزاف ديال la force في هذا le cours. يلا، continuez، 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 continuez. من بعد حصة ديال HBX Boxing، كيجي وقت ديال حصة ال CrossFit، اللي حتى هي كتطلب مجهود بدني كبير، واللي ياسين كيقدم فيها مجموعة من التمارين الرياضية اللي كتقوي العضلات وكتنمي اللياقة البدنيه. هاد le cours، c'est un renforcement musculaire pour le corps ديالنا كامل، et en même temps كنخدمو غير ب le poids du corps، ما كنهزو لا تقول لا والو، et en même temps ما كنقدروش نتبليساو rapidement في هاد les mouvements اللي كنديرو، وكنرونفورسيو surtout le centre du corps، حيت هو اللي ديال la posture اللي كيوقفنا مزيان. الراي ديالي في coach ياسين انه coach professionnel وتيعرف يوصل les messages في les cours ديالو، discipliné في les cours ديالو، donc pour ça حنا هنا à cause de lui. مرتاحين ليه في les cours ديالو، donc احسن واحد بالنسبة ليا. Alors, fin de journée ديالي, je vais partir pour jouer de tennis, s'éclater avec mes amis et tout, juste pour fun. كما كتشوفوا، la journée ديالي كدوز بحال هكذا في التنس en même temps pour s'entraîner، pour avoir du fun. بديت التنس وانا من كنت صغير، كانت عندي 5 سنين، دخلني العم ديالي. كبرت وقلت، je me disais pourquoi pas ندير une formation في التنس ونبدا نكوتشي les gens، comment donner un cours. C'était ma première formation اللي دوزتها مع عبد الرحيم موني، وانا كيعجبني بزاف بزاف التنس. وكما كتشوفوا، c'est لعبه اللي هي شيقه، كتلعب pour avoir en même temps tu brûles les calories، en même temps tu t'entraînes pour toi. ياسين ايت بيه، كنا كنلعبوا في صغرنا كامل، حنا كنلعبوا التنس، ودابا ولا professionnel في coach fitness، ودابا ولا كيتريني بيا. نتمنى ليه حظ موفق في هاد ال domaine. من بعد ما جيت من التنس، دابا انا غادي ندير ال body pump، الحصة ديال ال body pump اللي هي renforcement musculaire، d'accord؟ Suivez-moi، مرحبا بكم. Alors ال cours الاول اللي كنسميوه body pump، un cours de renforcement musculaire اللي كان فيه ساعة ديال 1 heure ديال l'entraînement. L'objectif من هذا ال cours هو انه c'est un renforcement musculaire، en même temps كنترافاو كاع les groupes musculaires في le corps كامل في ساعة واحدة مع la musique et tout. الاول اللي كنسميوه body pump، c'est un cours de renforcement musculaire اللي كان فيه ساعة ديال 1 heure ديال l'entraînement. L'objectif من هذا ال cours هو انه c'est un renforcement musculaire، en même temps كنترافاو كاع les groupes musculaires في le corps كامل في ساعة واحدة مع la musique et tout. الهدف من هذا ال cours عاوتاني هو انه il est adapté à tout le monde. احسن حاجة اللي في هذا ال cours هو انه ما نقدروش نتبليزاو دغيا. الا درنا une bonne technique، تقدر دير بزاف د الحوايج في هذا ال cours، من بيناتهم تخسيس الوزن. Body pump و cycling، حصص كيقدمها ياسين للمتدربين عنده بحماس كبير، كتخلي كلشي حيوي ومستمتع بالحصة واخا تكون كتطلب مجهود بدني كبير، وفي نفس الوقت كيحيدوا عليهم الضغط اليومي والتعب ديال الخدمه. ال cours اللي فيه منافع بزاف بزاف بزاف، اللي منها اللي بغى شي واحد يطيح الوزن، عنده داكشي statique، يقدر غير juste كي pédale في ال vélo. Ce que j'aime sur ce cours هو انه كيكون ال groupe en général مجموعين، كتكون une belle ambiance، كنشطو بيناتنا، كنبارطاجيو cette sensation اللي كتكون en même temps فيها la lourdesse وكنعرقوا كاملين et tout. وهذا le plus important، اللي كيجيو الناس كيحبوا باش يجيو ال fitness ويديروا هاد les cours en général ديال l'espace. ياسين c'est un grand coach، معاه تنحسوا بالحماس والسعادة وكل شيء فرحان، وتنشوف بان la salle دائما complète معاه. Il est le meilleur, il est le كما شفتوا، الحياة ديالي كدوز ما بين sport و tennis. Je pars au tennis, je m'amuse et en même temps كنجي هنا لل sport pour renforcement، pour كنتريني بالناس. النصيحة ديالي للشباب و en général الناس اللي âgés صغار، يقدروا يجيو يترينيو في اي وقت، يخصوا واحد الوقت واخا عندهم شوية ديال الفراغ، يخصو يمشيو يترينيو. يقدروا يترينيو غير في البحر، يقدروا يترينيو في اي بلاصه، المهم يحاولوا يترينيو. هذه نصيحة ديالي لكاع الشباب وكاع الناس، سيروا ترينيو، راه مزيان لكم الصحة ديالكم.